50% السوقان في ال marche arrière كيتشاف. عقل عليها هادي، عقل عليها. واحد النهار غادي تكون جالس بوحدك وتقول لواحد السيد كان قال 50% كيتشاف و50% اللي ما كتشافش. ديك فاش كتدرق عليا من هنايا ولا كتدرق عليا من هنايا، شنو كندير فيها؟ العكس ديالها. لا، كنتخايلها. اللي ما كنشوفوش كنتخايلو. الشيافر الحريفيه دوك اللي كتلقاهم كيديروا ديك الحركات بهلوانيه بهم، كيفاش كيديروا دور هكا بين ال poteau هنايا ويعاود يقلب ويعاود يضرب، زعما يتخايلوا. النص اللي ما تخايل، النص اللي ما شافوش تخايلوا. هو عارف بان راه منين خرج داك الطرف وراه داك الطرف اللي ما بقاش كيشوفو راه تخايلو هو فين راه. يخدم ب l'intuition، بالاحساس. حيت البلازما تشيفور شنو هي في ال marche arrière؟ البلازما التلفازه هو العظم، هو هذا العظم اللي كيخرج من هنا واللي كيخرج من هنا، هذاك هو البلازما ديالك. donc انت الا خدمتي على التالي مزيان في ال marche arrière العادي، من غنرجعوا ligne droite وتا هكاك وماشي مزيان. تنشوف على هاد دابا هاد الخرجه هادي ساهله. او انت دابا حنايا كلشي تيقول لك بحال دابا مثلا فين ما خرجت سدها، فين ما خرجت سير لعندها. ها هي خرجت دابا، هي راه باينه، راه هي العظم اذا خرج هنا راه هي خرجت هنا. الا بغيتي نتبعها غندخل ليه من عادي، ماشي شي حاجه، صافي مزيانه. ولكن انا ديما باش نجي ساهل ونبقى انا خدام معوض، الا غنبغي نمشي في ligne وحده فاطمة نبقى تهرب ليا، كنخرج غير واحد الطريف سواء لهاد الجهة ولا هاد الجهة وكنحافظ عليه. فين ما تيبقى يخرج نمشي للعكس ديالو، ونبغي نخرجو نجبد لعندو باش يخرج، وكنمشي هكا مزيان، كنمشي ligne وحده احسن ما نبقى نخربق راسي. حيت هذيك فوقاش غتصلح لك؟ ملي تكون عندك كروسه قصيرة بحال هادي، ولكن ملي كتكون طويلة راه حتى عينيك ما تعطيكش تشوفها، واخا بالمراية ال zoom، واخا تكون عندك الكاميرا. دابا اغلبية دابا المرايات راه تعدموا، دابا تقريبا عندك اوروبا ما بقاوش المرايات، كلشي دابا تقريبا رمايك جداد اللي كيخرجوا كلشي كيخرج كاميرا، ما بقاش يخرجوا المرايات، الكاميرا راه عندك هناك. المهم اغلبية كاين كاميرا هنا وكاميرا هنا راه كتخدم، الامور راها سهلة. ولكن فين كيولي المشكل؟ كيولي المشكل فاش هاد العملية هادي. صافي يلا يسر.